ما زلت في دفاتري قصيدة، وفي ظلال أعيني كشمعة جديدة، وفي ظلال أعيني كشمعة جديدة. ما زلت مثل وردة الربيع وحيدة. إريتريا يا جارة البحر ويا منارة الجنوب، إريتريا يا درة البحر ويا منارة الجنوب. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كبرات خطاتلتي تلفزيون سلام كمي كأنكم من نابلنا نابزنا يلومي سومنا بروغرام قداي زعباتات إرترا لومون بفلي مدب حزنا متئنا لنا نايلو مدبنا بزعبا حونا داعي شيخ أحمد خليفة رب رحمه سوني معلتي عسران سلستن معلتي عسران سلستن عسرته كلتشحن عسران سلستن دحري عصري كابزا علم بموت استفلينا حونا عزا نقبرلو مدبي أحمد خليفة كبابي سوساتات زعد ميو أبو شدشت قلعو 4 أوالد كلتا أوداز زنبروي أب كتماريات الحمام زنبر حونا بزعب حدا كابتوم مجلس شيخ إبراهيم تمهارو دحيرون داعي دعوة زهب زنبر بفلاي دما محبراو نتفتات عبي إجام زنبرو صعرنيا أبقون دخماتن أحواتو دو زبلن زحجزني نيرو لومي أبزي مدب شيخ أحمد خليفة نتوم زي فلطو يسورم يخون نبر نتوم زي فلطو حدا عبي حو زسألنا مخنا كم زخنا كردأنا خير مالتيو مبارك كبرات تعذبتي أب استوديو مساي الشيخ برهان سعيدكم والشيخ محمد عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من أربعة مفتوح قولنا الشيخ محمد تتقرأ لنا. طيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم
ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. بارك الله فيك شيخ محمد عبد الله. شيخ برهان بزعب أحمد خليفة أنزارك لنا أحمد خليفة مالت حال خابتهم نشيد زنبر بفلاي لما أبتيناي مدرخنا شيخ إبراهيم ومجلسنا شيخ إبراهيم تعبي قد زنبورو سبي أنا مسؤول جلس لزنبوركم مالتي بحالة لزنبرنا بخمي كنت قلت أتخيل شيخ أحمد خليفة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عبي خسارة إن حزب إريترا كمز أمثلة سبأي وداعية وشيخ موتنا كله ربي سبحانه وتعالى من كتك عنا لكن قدم أنا مزرابي يا ريت توم بتليفون دلو قدول دلهم دلو بنتن كاين دونقيهم كان بعد الشيخ عبد العزيز وبعتهم تتجمروا زبالة خمس. وتقول له مثلا الشيخ محمد عبد العزيز عطا قال له مسانا معنا عبد العزيز عطا. السلام عليكم. اي تعال يقولون شيخ جابر شيخ جابر ان شاء الله طيب اقدمنا باري انت اشمه نقبر ناي شيخ احمد خليفه كما ينيرو انت عينت نشاطات نيرو قال كل تدق زخون ان شاء الله كنرينا شيخ احمد النشاط انت ينيرو كما ينيرو نزبل ان شاء الله فيديو زي اخر رينا للنستيتي كما سنقله سلازة خلقات قبات مسنقله طبعا كقنوع إيل كان حردا تنكيف كايو أمنتاي خيديو كسباري حجي كي سبر انت مسبار مال الدماء طلاق مالتي كي سبر كأنت تقبران لك بميلا غيرك كتنبران لك مساء بميلا غيرك دك أخت ربي لك بميلا غيرك مسويت أخت كيدان لك بميلا غيرك نديخا أتحزا حزك أخت كيد يقبأ كذا نقول نستيتي مالتي مخنياتو أبت أعوج أبدل أصل إذا تفترة كجاجة يا خيلاين أبت تجاجيتو بيت تجاجيتو السخانة من تاك كم جاء إلك كي تقنع عمه كي تسافروا مالتي سلزي كسب كندزي حاليات غيروا ملان رسول الله صلى الله عليه وسلم كم أن الله سبحانه وتعالى انتهى لنا وعاشروهن بالمعروف
رب سبحانه وتعالى ون أب قرآنكم إلنا بتصبق التحزة بتصبق نابرا غيركم النابروان لكن أب إدا ملك الله أتي مهرناتا دحري إذا جنزب زين مني نعائي لا أبوء أي ملكه ولا حواء ولا سبايا بعلى فتيات هيباتهم هذا شيء ثاني ليس كل العمل عبادة يعني إتي أوقات الله سبحانه وتعالى ذهبنا 24 ساعات تدلينا عبادة نقبره انت دلينا إثم ذنبي نسكم اللوك زي خون انت دلينا ما شيء مباح فقد نجر أفقد نجر زون خسارة إن عخت صباح نقول يوم القيامة خد عساكاي سلازي تعامل عبادة أنا أبن نتعامل عبادة لخون تخوينو كم زبلنا مجمل اختصر لحن كلها رب سبحانه وتعالى عزيزك ندكها كتنابي نيات قبر الله سبحانه وتعالى عزيزني ندك كنابي ندقنا أجر خبني رب سبحانه وتعالى هذه النية انتهي تقبر الله عبادة تقبر الله قبل عليقو بحلال تبلع تجنزب كاتسر حود الله حلال قونا الله توسخ دماني ذكر الله عندك بركان الحسر يحكى إزي أبز جزيزي سخاب عبادة الله تعامل نات كان تأيد له أب عبادة يد له بحتر زبالة شيخ أحمد خليفة ابتفل على إذاعة زي كابتي حدث تسجيل زنبرة ناي أفريكان تي في زنبرة ناي أفريكان تي في زقبوري أتي دعواناته فعلا بفيسبوك خيد نيرو بيوتيوب كم خيد نيرو بتيك توك ونوت نيرو مالت حدا كابتم نشيد زنبرة تي زغرب نابو فعلا بس قداي نقرنا زغر شيخ نور حسيني شيخ نور حسين من البات تي قداي ننوح جزء مسؤول مش أحمد خليفة سلز جبر من البات نزينا شيخ نور حسين ده سمعت بونيرو مثلا إن شاء الله تسجيل شيخ نور حسين لو سمع نعم وفاتنا الشيخ أحمد نايب حكي أثير لنا نسأل الله سبحانه وتعالى أن نتجاوز عن سيئاته ويسكنه فسيح جنات يا رب العالمين. أخي العزيز كم زي زبل كايو ناي الشيخ أحمد تاريخ نسو من مواليد 1953 كمتي أبي قاموا أزله بالضبط وكاحتي تويفلت لكن من البات كم تدخل لحبشة قالوا الشيخون خيل أزخون خوينتي قمانة خومي يزله كم سبو كابير سرا وسيو بحمر بيلو بخباب قدارف نقل عمتات تقميتو كم أوين كاب سودان تقريبا بشحن 980 نابيلو ناب سعودية آتي مالتي بزيارة بيلو آتي بدحراتي مالي سورة غطيرو تزبزح وقتي دسرح وسرح أب جامعة الملك سعود أب قسم مطبعة ينيرو مطبعة سنين يسريحون بحكي أكثر من 30 سنة ناي مقاس ينيرو ما في ورقة ما في فاتورة ما في سليب ناي جامعة يكون ناي مستشفى الملك سعود يكون عفوا مستشفى الملك خالد ويناتي جامعة الملك سعود بملؤ إلا بؤ تحلف سو يستخاخلا سو قرصا سو عدلا سو كل نجر كطبيعي مسمى بيدي أتحلف سبحان الله بسرحو دقيق نيرو مرة مغنياتو قاطع مخينو إجازة خينو ويقول له خينو تدعى من نمسب حليف وابزوح ولا تدربه صراحات كل جزي يقحفو يبالاش ولوم سلازي أب جزي إجازة أي ترف أب جزي سبحان الله إلا خبز عدو وزعت زي خينو كابت سراح أي فليون يوم أب إجازة خلو تسوي سرح زدماني الدقة ناي تسرح ناو تزنبري إخلاص نتسرح ناي بحق المحبة نتسرح فوتوت نتسرح برتع نيرو يسرح نيرو زخم زبلك هذا اللغة سقاب 30 سنة سريحو تتقاعد 60 عدمية مسبسعه الجامعة إدارة الجامعة أي يختلف كابت إدارة المطبعة إدارة الجامعة بتحق مسرات تطوى بيلمو لكن أكثر من 4 سنوات عندها سرح خل حتى جامعة زي فلتو مطبعة سلدي خوف الله سقاب السنت هديدن
نتي إدارة المطبعة أنت أخم حقنا من قصة تحسز لهم تطابلوا السبزي بوغنهم تطويل المهم دحرزي كونتازي صراحة بحنتي مؤسسة إلى في المجد تبهل بحدا مسانا بدل نبرنا مالتيو صريحو بردو قال لي 4-5 عمتات بدأ حليو 5 رياض لها توفاه الله سبحانه وتعالى أحمد خليفة أبو شدشت قلعتيو 4 دك نستيو كلت دك تبعتيو كم تفلطو كلت أنستينيرون أو سقاب رب سبحانه وتعالى زوفة مالتيو أبتحتي اللو أسقاب حجي زي مسألتي عامة زيدناتو تاريخ بزعبانا يسرح لكن برضو خمز بلك هذا اللي هو مجلسنا مستجمر مجلس الشيخ إبراهيم كابتوم أوائل مجئي لكن سقيلو عادة سب كينو نوح جزيدي وسادة سبينيرو مسيلو قلتيفو يعني توفاين نتناتو آرئيو من نمسب كي حياتته بإخلاص بدلية نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبله ويجعله خالصا لوجهه أول بداية ناي كاسيت شريط ناي شيخ إبراهيم كن جنبر كلنا كابتم مسجلين نيرو حنت شريط أوريجينال مش شيخ كوين يسجله أبناء مبزح قدايوين ناي بحق عبي دور نيرو أبدخونا صراحة مجلسنا كل جزء أب كدمي الزركب ينيرو أحمد خليفة كل جزء أم مجلس ناي صراحة أب كدمي الزركب ينيرو كل صراحة ناي مجلسنا ترى يكون مجلس الشيخ إبراهيم كل جزء في مقدمة يزركب بجمعية الأيتام يكون كلهم تفلطوزات ناي أيتام ياريتهم ناي أيتام جمعية مسؤول صور حزن بوري يبلولو كم وانتي ناي كلاتنا مشترك صار حزن بوري برامج الحج والعمرة أنت أخبر مني صبو جركات فلطي أخصاوين هزيتات بعرقاتكم تتزاريكم لزبلس أنيرو أم مجال الدعوة أم مجال إنجاح الدعوة أنا بحكي فلوي سبيني ونسأل الله سبحانه وتعالى أن تجاوز عن سيئاته ويسكن فسح جناته يعني سبحان الله أحمد فراغ عبي فراغ يقدي في خيدو يعني بوتاناتو بحدث بستكاء بخلت سب مش تسب وين استكاء يكونن نسأل الله سبحانه وتعالى نتي مجتمع رب سبحانه وتعالى هم وذا أمسولو سبات رب العالمين كو كللو كسر علو وإلا أحمد أبي مهنا ولينا بخدمة المجتمع نبي حكي نطف أبقول داينا مرعاتاتهن أبقول داينا عمراهن سبحان الله تزقرم اتي برامج الحج والعمرة كلنا دكيسنا تخونتات تغير مسكده السقبت مالي آخر حج 1444 نحن تسبات الدنيا المد بلد تاخذ سجل زي تخيل كلتا عمت 3 عمت حليف وقت كيد ديلا سرحت تقبلوا أنا عداق صدوا كي حجوج كيد نيلا حنساب كاب سنة لعلي أي فك أدني زبل نيرو قد مخلت عمت بو تريفة لكن سب أي سبحان الله عمي قد ما عمي بزح جهد غيره مخنياتو قد فينا الناس راح زي خيبة له بعلوم حملات اتصالات تقبر كم بعد القريشي مسؤولين ناتهم كم بعد العدلي دكتور العدل مالتيه نزا سبزي سبحان الله زحلف عمت عد ما سسان حمشان قلب بلا جرى لكن حكي حجيجك توصل زي دليت وهو أب فراش المرض كله أب زحلف رجب أظنه أول ما تفتحتها بوابة إلكترونية وزارة الحج والأوقاف اتي حجز غير الله سلد خفي لله يعني سقاب آخر حج اتني حي سرخي وقارص يخيدو كل تي مسؤول سرح نبرسب كم سفلت أو تسوى غريزنا تخيل كات وخليل كات قبر كاجر كان نفس خاطر تخيد يدل تخونتات لكن تاخذ ما ناي مجتمع سقاب آخر لحظة سريح الله مالتي كم وين تني عمره قداي سبحان الله زحل في رمضان وهو على فراش المرض
تقريبا كل التباسات سجلوا بحواتو غيرو طبعا أبز أوان زخ سجلا يكيلنيو مسبع عبد الرشيد أبو عبد الرحمن تابعوا تخاتاكيلو يعني سبحان الله كل التباسات أفاني أب رمضان وين سلزيتي برامج الحج والعمرة سقاب آخر علميو أي أقرصن وتو قنتات ناي زعدي خمس تفلطوه اتي تجمع كما خاد يكون اتي صراحة جماعي تطوى بيلو خلت منقسي لكن الحمد لله رب وفقه وهكذا حتى قبل يمكن ثلاث ورحي إن عشقت نيرون حتى معلتي وين خلت معلتي أبغيبو بخلو بزعبا باسات زارب نيرو كيدندو مسيندو تاجرهم دونجيو مهم بزارو مالو كوموتات نيرو زاربو مخنياتو تي همناتو دليتناتو أبو سلز نبره سلزي أخ العزيز بزعبان أحمد حدا سبت زاري بخودي كلنيو تخالينا مجال الدعوة كنا بكلاتنا بروهيو كلهم تفلطوا صبوق يركم كباين العلوين تفلطوا تخونتات لكن قربتي حبو زخنا نقرات كم زيد مثلا أنا شيء قليل يا 5 بالكان دقيقة أنا دقيقتين سلزبلكا إذا بالنخل بزعبة أحمد بارك الله فيك. وأنا أسف زي واتساب أي فتحكون وعيل حديرة مرة أنا بحكي أقاط مهجة ترعه كذا رسائلنا بزوح حسابات نيرو من ضمنهم ناشيخ برهم مسرع أخو على طول تي خلو خناتات تطوابله بنات كجميرة نفتح مالتيو سيد إن شاء الله باختصار شديد أي وقت أي اتصال عند حد قال لنا قرنت له خبايز دلي اتصلوا أنا جاهز إن شاء الله. بارك الله فيكم جزاك الله خير أخي العزيز وتحياتي للفريق قناة سلام نقول لكم أخي كبيرة أخي محمد عبدو أخي محمد عبد الله كلكم أحوات عزم الله أجرنا وأجركم يبل. بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الشيخ نور حسين عبد القادر فعلا تزقرب زنبره زون بحصر زبله يغليصو مثلا يهم تزبولو كابزن لعله قلصوه الشيخ برهان بفلاي لما ابزنا عمره والحج زنبره محمد خليفه بطعمي نشاط ينيرو منالبات بزعبا زي كتقلصلنا اخا قال الشيخ محمد الشيخ عبد العزيز عطا اتينا له حره هو الشيخ عبد العزيز عطا سمعنا الله ان شاء الله. طيب ابي ولا انت اخذت مثلا هو الشيخ برهان طيب انت تبلنا بفلاي دما ابزناي عمران نشاطات بزح عندي نيرو حتى بزح ابزناي ايتام نيرو ابناي محبراوي زخونه بفلاي نت حزب زدليو حدا سبسي اندحر ابتناي سلمنا يخ مرعاو اندحريلو نساتهم حدا جروب نيروم بتعمي نشيطين كوينهم نت غداي زكايدو مالتيو ابزيتات سي بتعمي نشيط نيرو مالتيو رب يرحمه له الشيخ احمد خليفه حجي كمي تبلو بفلاي ابزناي عمران حجن بتنات كازنبرو كمي تقولصو انا الشيخ احمد خليفه خبز فلطو 10 عام تخون تقريبا واما اكل دعوه رخيبيو داعيه من الشيخ ابراهيم سراج وبتوسخ خاء بشحن 420 حدا حج خجمرهم كله نشاط نيرو جزاه الله خيرا ناي حج وعمران لكن بنشاط ناي حج وعمران تراي كمان اخوون ما شاء الله عليه اب قبري تترخبوا قدام يسبي نيرو لعل تحت نزبل مرعات خينو خا قدام يسبي خا نيرو لعل تحت نزبل كم زخبل كل اخوت لعل تحت مبالو خاني سبحان الله في مطبخي اتو إيدي إدكايبل بطعوم طباي بطعوم سراح احتسابا لا أجراء يوسد ولا قليا يبل راي نيحواتي له ما شاء الله دخيمة يبل بطعمي خدوم زقوني سبعي نيرو طعمي عبي خسارايو نجالي إريتريان دبل الشعب الإريتري
كم دا مسألة سبأي كحلفهم كله. طيب شيخ برهان توساخون الدعوة كيف كم أنت عريات قتل شيخ دكتور بيان له أبخذ منالبات كي بل الرأي وأنتم دقدوا له حركة شيخ محمد عبد الله ما يترسع شوية نعو شوية نعي شوية نعو شوية نعي. بارك الله فيك. بارك الله فيك. دكتور بيان السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا دكتور بيان، كيف حالك؟ كميت هون وقاعد حل مساحة دكتور. الله يسلمك دكتور. فعلا زي ما دبنا بحونا ناي شيخ أحمد خليفة رب يرحمه له بفلاي ما مسخون أبريات كم تفوتوا بتناي دعوة قداي عبي تنتاشو مزنوبرو عبي قد زنوبرو أيو بخمي كنت قلت أتخيل دكتور بيان شيخ أحمد خليفة. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حونا أحمد خليفة ربي يرحم له ما شاء الله تبارك الله. كل صوت الأخينا كندشي إحنا يرغل الخيل حدث بيو لكن كندشي تي سروح نيرو سبحان الله. بحصير مجلس قد قصون تلاخين كان جزار سو تكالناي عمره خوينو كأنه مؤسسة ناي طواف يتسرح نيرو نبينو وانت كان ناي اعلام تولو تخيل مالتيو ما شاء الله عليه ابزناي تسجيل ناي دروس كوينو ابناي مصراي نايتي تسجيلات كوينو ابوتات ما شاء الله حركه كوزبل كي دخمه ليتن معلت نسرح نيرو مالتيو نبينون جمعية أيتام سرحون بينو خوينون يسرحوا ترحبوا مالتيو ليتن معلتن كيدك ولا جزي عرفتو خي بله أنا كابد فولتو درجة 3 عامات كينو جينا في دعوة خي جمر خلون فالتينا دحراي مس شيخ إبراهيم دروس جميرو بمركز خيري وانت ماهيرو تقديسهم مهار نيرو والحمد لله يعني في كل الأمور يعني انت رأينايو ما شاء الله تبارك الله يعني صفوف زخون السراح نتفد زلو زخون يكون سراح انت حاونا ابو هاني حيزوا اصريون اصفيفون يزجرساني رو مالتيو انبرتناي عمراني حاجم بين انت اريخاي اذن غزاروسو عبس خبيل ايرو لكن يسكم يرو مع انه توم مكاتب زنبرو مكاتب ناي دعوه قبرو زي يقولوا بعد بينو اصاريون اصفيفون يقرب لهم يرو مالتيو انت داري خايون ترايب رياضه يكون سرح نيرو زنا مترجم كتابتي او تاتي ساتف يتصاري يترجم ابتي قنوات ون يساتف نيرو قناه لاي افريقيا خوينو خالق خوينو ون يساتف نيرو دروس ناي قران دمهارو دروس دعوه زغبر انت دا خوينو مچم اكل زراخب نيرو اكل خاطر رخبو نيركا كم تزبالو حاونا برهان ون انت دا ابحز اب موت كرخون كله افتي قبر اتي ترخبو انت دا بحقوس اب مرعى انت دا خوينو افتي مطبخ سرح ترخبو مالت تعدي ممسيو كم سبو خوف عيبلنيو تراخم تراسب انت دا كغلغلن كسرحن تراي نسب كمي غيري احقوس كو خمي غيري خدم كو نزي هبرتسبينا بله كم زغيري يسرح نيرو مالتيو سلازي فصيمو ابزوم نحنا زدنا انت دارينا نعوز تكسب بزلومي نخدركب بطعمي أشجاري لكن الله سبحانه وتعالى يتكألنا نبل كمتن وعوز هابنا إن شاء الله تعالى كون كابوز برتون أبزنا دعوة السادة والسبات الله سبحانه وتعالى نخبرنا نحن نبويتنا بالله سبحانه وتعالى دعاء نقبر نسلم الله سبحانه وتعالى بمغفرا برحمن نتوم دكون نتوم بيتسبون ون صبر إيمان نخبهم دعاء نقبر بمالتيو الحمد لله تزغبر السوء وربي أجر تراي يختبر الأمدر تلأ تيزغبر زلمري لله يزغبر نيروحانتي خافسة كي تسبي يزيد مانيتي معنا قرب يعني تحزننا زكال لنا مخنياتو تزغبرو تخير تزغبرو زلمري إنا ونحن شهداء الله والأرض نشهد سبزي نمسكر لنا مالتي وعلى الخير سؤال سناي كما نبرز وني خو سبت الأحاديث كايو بجكا بصبو
بحماق كذكره أي تركبني. فالحمد لله زعما نسب خير كله وعب خساري، لكن إن شاء الله ربي بسناي يقبله نحن ونشكر لنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دكتور بيان جزاك الله خيرا. نابها من المسلني مغنياته أبها اتصالات له شيخ برهان زل أقول كاقل له قالوا بس نسمع سمعنا يعني حديث النبي عليه الصلاة والسلام الشيخ محمد. طيب. أنتم شهداء الله في أرضه. تفضل شيخ محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبيه ومصطفاه وآله وصحبه ومن والاه. بحقي أنا أحمد خليفة يفلط صبوق ركب لنا جن كم بعل برهان حوي زفلطو أنا يمكن بزو حيفلط الخون جن بحقي أنا أحمد خليفة أبدخوني بوتاخرخو بخلخو كمزي عبسب قرماد اللو هيباد اللو كتركب كلها دس زبلكا أحمد خليفة هم غير يزرخبوني رأني أحمد خليفة كم من تأخن كنو بلو نحد كنوصفون حدلينا أحمد خليفة كم زا دكتور كبلكا صنحي رجل ب1000 حدث بأي كندشح. أحمد خليفة لنفسه يكون عند أمت نيرو نهوتون نسدرابيتون يكون عند أمت نيرو كم تأنز ورز مسألنا بري. أحمد خليفة نخلو سب كله حوئي مش نسلاميت راح كمان يمكن كأوسا جير كمان بكالق تاشم كستان ريخا درجانا أوتاتوني يركبني أحمد خليفة كم تأنز دسوم عنور. سلازي بعل انتايب لك حدا أسلامي لنفسي راح كبل يبولون نفسين نسدرا بيتين كبلون لا نخلو تكون لك يعني جدا خلو وكالو أفتح حبرة سبد اللقايو. أحمد خليفة أبناء علمي تمتيخا جدا له أبناء قرآن تمسيخا جدا له أبناء إغاثة نحدلخا جدا له ناي تأشمو ناي حبرة سب تللخا جدا له أمتى أخا موديت رخبو أنا حدي ومع فارق التشبيه كم سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه مخل نسمعني خان لخا ناي كل أب أنا كم زي لك خمتة فلتأتيناتي والسنيو جنس خاتكم بزيارات فلتو أحمد خليفة درجة أبدخون خوينو خير زلو تبهاله أحمد خليفة قال له سلازة أنا أبزي مقام زي انتهي يذكرن مثلك قول الشافعي أفقدوا لي زين درجانا أحمد خليفة سني نا أحمد خليفة إنك بلك خير يا سلام. انتهي بلك الإمام الشافعي الناس بالناس ما دام الوفاء بهم والعسر واليسر ساعات وأوقات وأكرم الناس ما بين الورى رجل تقضى على يده للناس حاجات لا تقطعن يد المعروف عن أحد إن كنت تقدر فالأيام تارات واشكر صنيعة فضل الله إذ جعلت إليك لا لك عند الناس حاجات قد مات قوم وما ماتت فضائلهم يخلق الزروازي أحمد خليفة قد مات قوم وما ماتت فضائلهم فضائل ناتو كل يخذكر حجي بحلفتهم زبلهم زي نعاتهم زبلهم زملكتهم استاتهم ايكر السعونيهم قد مات قوم وما ماتت فضائلهم وعاش قوم وهم في الناس اموات الك. سلازي احمد خليفة رحمه الله اسال الله جل جلاله باسمائه الحسنى وصفاته العلى أن ينزل عليه شأبيب رحماته. آمين. اللهم أسكنه الفردوس الأعلى. آمين. اللهم إن أحمد خليفة لا نعلم عنه إلا كل خير. فاللهم اجعل خيره سابقه إلى قبره. اللهم اجعل مسكنه الفردوس الأعلى وألهم أهله الصبر والسلوان والحمد لله على كل حال. الحمد لله. أنا دولا نرين حفتنا سهام قربتهم يعني را سهام عطية أم مصطفى إليها طبعا الساعة نقراتني خمس موتي ورسالة سديدات اللي وحزينة بطعمي فإليها مسانا توي برنامج يعني دعاة قبل له وتعزياته بين بيتسبو فإلاتني لا أقدر هذا الشيء لأن أبو مصطفى ما كان يحب أن أتحدث في تلفاز أو راديو الله يرحمهم جميعا. ويخان تيتبلا لا يعني
سبعي في كده الله نبرنا سبعي ميتيو لكن تي طاعنته حتى دحر وفاته مستمر رأي ثن صالحات كم يقبرها لحراتي ويغفر لهم ويجعل مثواهم الجنة وجميع الأمة الإسلامية خير الجزاء. الشيخ أحمد خليفة سباق للخير، رحيم، هادي، خدوم، وصبور مع الكبار والصغار. عرفناه في السفر إلى العمرة ومرات في الحج، صاحب أخلاق عالية، طيب. وفي زواج بنتي هو كان يغرف الأكل للناس، شرفنا الله، الله يشرف مقداره. وقالت أيضا: وكان ينادي مصطفى باسم أبو بكر، يقول له: تشبه أبوك كثيرا، متى نفرح بك ونزوجك، شد حيلك، أبشر أنت أبوك. وكان وده يزور أبوه أبو مصطفى في المشفى، بس الزيارة كانت ممنوعة، جزاه الله عنا خير الجزاء وبارك فيه. هذا كلام جميل. إذا حبتنا سهام أم مصطفى كم زيلا بزعبان يا أحمد خليفة تمسكر له. طبعا دفلتون أحمد خليفة كنت قلت له ما يخلينا بطعمي بزحات يوم أبزوين حونا أبو بلال أحد علماء إريتريا برضو انتايبل. منذ عرفت الشيخ أحمد خليفة رحمه الله طيبا رحيما ودودا، مهتما بالإصلاح والدعوة والتعليم والإغاثة، مساهما بوقته وجهده وماله في تحقيق ذلك، بل كان ذلك شغله الشاغل. وكان في ميدان الدعوة فارسا من فرسانها، والخدمات المجتمعية وحضور المناسبات فهو المقدم فيها، وفي ديمومة العمل الخيري والتعليم فهو الحاث عليها، ومتابعها في البر والصلة للمحتاجين والأيتام فهو المحرك لها والساعي في استمرارها، وفي مواقف الشهامة والتضحية فهو أساسها ومقدمها. وتميز بخصال كثيرة، لكن الذي تفرد به ويشهد له معظم من خالطه من قريب وصديق وجار 5 خصال: الوصال والإحسان 1، سلامة القلب وطيب اللسان، يا سلام، وأنا أشهد له بهذا. 3 البعد عن الخصومة وسلامة الصدر. 5 البشر في وجه الناس والتودد. 5 التجرد والإخلاص ونسبة الفضل والتوفيق لله، فلا تجده يزهو أو يفاخر بعمله وجهوده. فاللهم ارحمه وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه في الغابرين. بارك الله فيك شيخ برهان. مثال حجون اتصال لنا أمان يونس. أمان يونس لنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمان يونس. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا أمان، كيف حالك؟ مشايخنا. الله يسلمك. بارك الله فيك. حياك الله. الله يسلمك. أمان كبيرة. أمان كمية تبل بزعبة الشيخ أحمد خليفة رب يرحمه له بفلاي الإمام صحابه زحر ركب نيرو. والله اي والله الله يرحمه رحمة واسعة. والله أحمد أول شيء إنسان مجاهد، إنسان صبور، ما شاء الله تبارك الله. نسبك حق زيد اللي اهتمامنا الشعب إريتريا له، خاصة ناي مسلمين كلهم. والله أولا ما شاء الله تبارك الله مس أحمد تقريبا فوق 30 سنة بحرينا نيرنا، وما شاء الله تبارك الله زراعه الأيمن ينيرنا الشيخ إبراهيم كله تسجيلات، كله ناي الشيخ إبراهيم كله مبزح تسيقروا ليتي أيبل كتري أيبل أبد تصوعوا أب مسجد يخون أب جزاء يخون. ما شاء الله تبارك الله يعني إنسان مجتهد. وما شاء الله ناي حلقة ما نيرو حلقة ناي قرآن أب مسجد نيرو وكمون بإنترنت ناقبره ناي مجتمع أب ملع عالم دلو دك نستيقون تاشم بتسجيلات ناقبره يعلم نيرو حلقات قرآن نيرو. ما شاء الله تبارك الله بزعبان عمره دماني يمكن فوق 30 سنة العمرة والحج. هو كان مسؤول يتحمل مسؤولية الحملات، ناي باصات يكون كمون، ناي حجاج تساريح يكون، ناي إجراءات الحكومية بعليز قبر نيرو. يعني كان يتحمل مسؤولية مع كل هذا، ما يقول يعني تعبت ولا شيء، أي شيء. ما شاء الله تبارك الله
مستعد يقبل لك أي شيء. بكمون ناي مرعى من أول استشارة حساب مجرشتا ناي مطابخ يكون، قصر الأفراح يكون، خدمات يكون، كل زي ما شاء الله كلهم دقنا عن طريق يوم ما شاء الله تبارك الله. أحمد ربي عمر تنان هبو جرما ربي معته إلى رب رحمه له إن شاء الله يسكنوا في الجنة. يعني كان إنسان مجتهد، والأرامل كلنا أرامل دماني نيفعل الخير دمتي أبقزا خير دخيمة خير ماكينو يبعلي بصح، بل أسس جمعية مسحوات غينو جمعية الأيتام غيرو كمون تحلقات ناي قرآن ناي شيخ إبراهيم طرح كيكونت بل قصدو طبعا أم الحمام نيرو خاب أم الحمام لنسيم أسبوعيا اندخله بنيرو شهر كامل شهر رمضان كل حملات ناي عمره أبسمون حنسا خلتك زي حنسا معلتي شهر كامل زخلون عقد دا قبر ناي حملات مسأتهم ناي فنادق وبأقل أسعار، وأحيانا كمان ناي مكتب الدعوة مجان بمتصدما مشرف ناي باصات كوينو. يعني إنسان كان مجتهد ناي أحمد زارب كاي وداني، وربي إن شاء الله في ميزان حسناتي. يعني بارك الله يعني فيك. كاين نوحلكم قالوا دعاتو خيلون بر ناي أحمد تصبتب كاي وداني ما شاء الله تبارك الله، هكها وما شاء الله يساعد الناس. أيوة أي شيء تقولون ماني ما يقول لك لا، وما شاء الله وإنسان جريء ما شاء الله من الخير. بارك الله فيه وربي إن شاء الله الجنة يبلغ إن شاء الله في ورد سامع. بارك الله امين فيك. امين ما شاء شكراً، الله يونس جزاك الله امان. خيراً. شكرا جزاك الله خير. شكرا امان يونس بتعاملنا مزقناك ناي عبد العزيز عطا اي بقولنا أتولى تسجيل سيد الله هو اسمعنا اول تسجيل لو سمح يعني عبد العزيز عطا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وردنا لله لهنا مصيبة عبز من مصيبة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر ويرحم يا أحمد. يعني نايب حق اسم بيدنا تسفاني رناوين رب سبحانه وتعالى عمر زيادة خهبو، لكن تي رب زخطبو السيو كل شعز حاشي. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتغمده بواسع رحمته، وتي حمام بلان زوردلو كفارا تزنبو ورفع للدرجات قبرلو زي تسفانا وسن يبلون. دحريو أنا أحمد كن دحر كن الزارب دلينا أحمد بمتى أخم وقت الزارب له أحمد كن دمي تسبيو بالجانب ناي دعوة دي خانة أول أبرياد مسمس أخو يمكن عام 1416 و17 أبز مسبلكو مجلس ناي شيخ إبراهيم كيدي أو مساتهم يهبل نيري كنت أحضر. يعني أفتي درسنا يا شيخ إبراهيم يمتسني لخوفي بالنيري ترى أخايو أحمد خليفة كافتم دينامو زبلوه كل شع بمنتهى مخ الزارب. يعني اتي إعداداتنا صوتيات ديو مشاركة ديو اتي حلقات القرآن تجويد كعلم ديو قرآن كعلم ديو زي كان يعني قداما يتبلنا يعني أي يعني مالتسي أي بزحنا أو بزوح يكون النعو. كذلك بزعبانا حج دحري وانا وين تساتي في مساتهم انا تسوي عمني اتي مساتهم بزعبانا حج ليتي مسمعلتي زي يعرف زي بل بزعبانا ناي رمضان وين توزيع انتم دخاتاتي زكاة الفطر تقبلوا بزعبانا مجلس الشيخ ابراهيم بقاتهم غيرو يساتف يوسد كابسب توم من ناي دخاتات مساكين وشمم تصحيفو بحد خيدون داب صحي مسمحوات خوينهم تماغيلهم سو كم مشرف كوينو. كذلك بزعباناي مرعتات تلكا أو حزنات تلكا كم تزبلو حدا خبز محوات ناسي أو تخيط كاس السوق خافتم سدرانا يتم ندعرو ساديم ولا ندعريس تبل ولا
نعودي وميتوتي اندحراب حزن كيركاسي دائما كل شعب زخونه يساتف ابناي اصلاح ذات البين لجان جيرومون كساتف ترخبو يعني ابناي امه اريتريا خيدو مساعده الفقراء بسودان كساعد دينتم معوزين يعني بمنتهينا مغن الزارب بكل شنخ احمد لعله كذلك تم بقيه انتي كينو وحمنت انت الزربا نحواتنا قدفوين بزوح زربا ايو زلنا بزعبا احمد نايب حقي تسمعنا نايب حقي تسمعنا والله لكن ازيو تي حال الدنيا نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتغمده بواسع رحمته وأن يجمعنا به في دار كرامته صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ناي شيخ عبد العزيز عطا فعلا أبيو بخد السيريد لنا له شيخ محمد عبدو أبرق زنيرو شعو مع التمالتي تمالي سدد لنا فيديو قال له منعون رأي ناي شيخ محمد عبدو. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. كم سري ودلهم حونا الشيخ أحمد خليفة دحرتي نوح عمتات نحواتو إرتراويان أب سعودية دحرت زخدمهم أب كل مدايات أخونا الشيخ أحمد خليفة أب حزن ترخيب كايو أب حزن يخدمهم أب حقوس ترخيب كايو أب حقوس يخدمهم أب سعودية تمرعاو السب يلم بجكا الشيخ أحمد خليفة زخدمو نسو زمرعاو الشيخ أحمد خليفة أب حزن ناتهم ديتا أكبو يقولون الشيخ أحمد خليفة لعلي عسران حموشتن عمت كساب 3 عمت نأكد كل زي حملات ناي حج ناي عمره زقبر زنبرة أب كل أوان أخونا الشيخ أحمد خليفة عبي إدنيرو نابز قدايز مالتي لكن لك كمتي كل سب تحري الدنيا ناب أخيرا زنتقل أخونا أحمد خليفة نسأل الله سبحانه وتعالى يجعل ثواب الجنة أسأل الله سبحانه وتعالى يجعله في أعالي الجنان في الفردوس الأعلى من الجنة كنتم أنبياء زموتوا كنتم صالحين دموتوا كنتم صديقين دموتوا شهداء دموتوا أخونا الشيخ أحمد دماني كابزا الدنيا زئاء نب أخيرا انتقلوا كم سري ودر لكم حجي الشيخ أحمد خليفة حجي دفينا يوم نسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبته في السؤال اللهم ثبته في السؤال اللهم ثبته في السؤال اللهم ثبته في السؤال وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزي أخواننا كلهم من شاركوا في دفنه ونعزي أهله وذويه تم سدرابيته وتم حواته وتم فتوته كلهم دماني أحسن الله عزاءكم نبلهم مالتي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل مأواه أعالي الجنان جزاكم الله خيرا. السلام عليكم. وبعكسه أديك نزارنا يسحي مين؟ لا حكي لك اذكروني بس المفروض تكون صحيح يعني صح؟ طيب كم زي نيرو فعلا شيخ محمد عبدو وسنة زنبرتي دفن زنبرة أبت قبر جزات رخيبو نيرو بخمزي سريد نازل له مالتي ورب يرحمه له شيخ برهان منابات ناي شيخ كم كله زمسكرو له زلو سباتي بتعمي دسب لك ناي بحق يقنا أكا مالتي أب كله زنبرة سب كم زي لخيت كله تأخيراناتو كتبوا له نتمني مالتي إذا أنت عينت مرتخبة ناخل نزي زلو سب مالتي مالت صقيلي كذن كله زخده سبسي نتي زلو أبنتي موني أنت أبنت كل وسط نخيل كان الشيخ أحمد خليفة والله الشيخ أحمد خليفة ما شاء الله رب ذهبوا سبعين كم زي حدي يقولوا نحن أحوات كن دقاقوا مولي الناس انتهى ذكرني حديث النبي صلى الله عليه وسلم مرت جنازة فأثنوا عليها خيرا فقال وجبت ومرت جنازة أخرى فأثنوا عليها شرا فقال وجبت فقيل يا رسول الله ما التي وجبت فقال الأولى أثنيتم عليها خيرا وجبت لها الجنة
والثانية أثنيتم عليها شرا وجبت عليها النار فأنتم شهداء الله في أرضه. فزي مسكر زينا يزون كله سبات حاولنا أحمد كبيرا ومسكور نقول له إن شاء الله في الجنة نبل، نرجو له الجنة سبي زي من أهل الجنة إن شاء الله نبل. وإن شاء الله لما نسأل الله لما خب حوي جهنم ذي حنو خروج كم في نقدر أنا أب خير كأجل وفي الله سبحانه وتعالى تفاتنا وفي الله سبحانه وتعالى دماني تفلالنا فتي نقرات كتريك الله سبحان الله سبيزي فعلا إن شاء الله أبخير كبخير نبخيري سبحان الله إن يعدل إن يعمر خينو نبر سعرنا أبزي تركيا أفاوس رقبلو سرطان وركبنا الحمد لله كب أهل الخير والفضل يبقى يا فاوس نحج وين 3 عامات تتقامل فاوسي ناي سرطان رب يرحمه له. فمستدد نايو الشيخ محمد أمان يا ريت كمان سنة هلو سوين زيارة قيلوا له رئوه في آخرتي مترجة لكن حمام نبيني وأجل كأن بيني وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. فحمام مزحسب بحمم بسرطان يكون بزخون يكون وقال إصابة الإمام أخذه وبخل نقاء كل موت فتي أجل سين بيني. لكن الشيخ أحمد رب سبحانه وتعالى ابتليه بزحمامزي يا ريت الشيخ محمد عبد الله يعلق وزعبان يزوم بسرطان بموتوسي كم يحكم نعتهم تايم بقول إن شاء الله شيخنا الشيخ محمد الله يعلق علينا. لكن أنا زبل كأني لا يموت المؤمن حتى يرى رؤيا أو ترى له يقولنا سيدنا محمد سبحان الله. كنا من تعيين منام رئيه إن كم دين لا خوفين لا خلنا الشيخ عبد العزيز بلني يا ريت فرصاته هو الشيخ محمد عبد الله كزارب زعباني الشيخ أحمد خليفة مالتي فيبل خلاص أنا أخ هو كفدوا لي. لكن انتهي من شعوع أبتي حنقولي إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. والله إذا زي الشيخ أحمد سبحان الله فعلا يعني زبلتي أحسبه أن زي آسي ذا سورة زي وزايا آيات زياتهم بالذات بسورة فصل الدلوى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. فأنا يبل أحمد خليفة إن شاء الله ملائكة الرحمة يمسيهم وسيلهم وكأن رب العالمين من أبشروا أحمد خليفة بالخير يقول من خير إلى خير ربي برحمن ربي شفقان ربي بالهرهان ربي الودلو إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. قومين أخ احنا نفوت أحمد خليفة من أهل السنة والجماعة معتقد سليم لا بدعة يقولوا ولا خرافات يقولوا كم خيرنا بخير وبينا يوم وكم دي سمعكم بحوات كانت كانت أشموهين لهم سلم أي سمعنا له ميكروفوناتي دكتور جابر الو دكتور جابر. بسم الله الرحمن الرحيم. فضيلة الشيخ البرهان حفظه الله ورعاه نعزيكم واصل بكلمة الشيخ عصام. الصوت انخفض الصوت. واصل بكلمة الشيخ عصام. سيدكم وفقيدنا فضيلة الشيخ أحمد خليفة الداعية المسدد والقائم على كثير من أعمال الخير ونشر الدعوة والبر بالناس بهمته العالية وبعطائه المتصل وبجهده الثر. فنسأل الله تعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى اللهم اغفر له وارحمه وعافه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد
وأبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازه بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم نور مرقده، وطيب مضجعه، وعطر مشهده، وآنس وحشته، وارحم غربته، ويمن كتابه، ويسر حسابه، واجعل مقامه مع من أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. أخلفه بخير في عقبه، وبارك له في ذريته، واجعل له مقام صدق في الآخرين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا وهم على ذلك، واغفر اللهم لنا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بارك الله فيك. الدكتور جابر كان معنا. دكتور عصام. شيخ محمد عبد الله ምናልባት ዓልቶ ይውን ሸኽ ብርሃን ምናልባት ነዊሕ ግዜ ክንበካ ክትዛረብ ደዴካ ነይሩ በስ ዓዲና ሕጂ ክንበካ መስለኒ እቲ ግዜ ዳርጋ ይነበረን። دكتور جابر جاهز؟ لا بأس. دكتور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يلا شيخنا يا مرحبا. أحسن الله إليك وبارك فيك وسلمك على شيخنا الشيخ محمد. وأقول لكم ولأهله وأحسن الله وعزاه غفر لميتنا وميتكم. وكما قال علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه: إني معزيك لأني على ثقة من الخلود ولكن فلا المعزى بباق بعد ميته ولا المعزي ولو عاش إلى حين. كلنا سائر وكلنا مرتحل، ونسأل الله تبارك وتعالى يختم لنا ولكم بخير. آمين. الشيخ أحمد رحمه الله وغفر له وفد على كريم رحيم، ولذلك يعلون الفأل الحسن بأن مآله إلى خير بإذن الله تعالى. والناس ألف منهم كواحد، وواحد كالألف إن أمر عنه. آثاره حميدة، سيرته طيبة، ومآثره في كل مكان. ما من أحد من أسر، من أفراد، من آحاد، من أخيار، حتى الأباعد الكل يذكره بالخير، وله معه وقفة مشهودة سواء في جانب العبادات والطاعات كما ذكر الإخوة، أو في مجال المصالح. ولعل الشيخ رحمه الله وغفر له ينطبق فيه قول أحمد شوقي: وكن في الطريق عفيف الخطى شريف السماع كريم النظر، وكن رجلا إن أتوا بعده يقولون مر وهذا الأثر. مر الشيخ أحمد ورحل الشيخ أحمد، لكن بقيت آثاره، بقيت ذكرياته، بقيت أعماله شاهدة عليه وعلى أعماله وعلى بره وإحسانه رحمه الله وغفر له. ونستحضر قوله تبارك وتعالى: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة، وهذه أذكر بها أهل بيته خاصة، أولئك عليهم صلوات من ربهم. طبعا الذين وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. الله عز وجل يقول: أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. عمر رضي الله تعالى عنه ينسب إليه أنه قال: صلوات ورحمة وهداية، الواحدة منها خير من الدنيا وما فيها، فكيف وقد جمعت؟ فالحمد لله على ما قدر. سقاك الغيث هتانا وإلا فحسبك من دموع ما سقاك، ولا زال السلام عليك مني يرن في النسيم على ذراك. رحم الله الشيخ أحمد، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يغفر له ويعلي شأنه ويسقيه من أنهار الجنة، وأن يجعله في عليين، وأن يغفر لنا ولكم. صلى الله وسلم على محمد.
عليكم السلام ورحمة الله. شيخ محمد شيخ بين عبد الواسع. شيخ بين عبد الواسع. السلام عليكم شيخ بين. تفضل شيخ بين. عليكم السلام، حيا الله ابو انس. مرحبا مرحبا مشايخ الفضلاء، حياكم الله جميعا. الله يبارك فيكم. الحقيقة ما بقي إلا تقريبا 6 أو 7 دقائق على الإقامة عندنا في مدينة الرياض. أعتذر وأوجز. أولا نسأل الله عزانا جميعا في وفاة فقيدنا الشيخ أحمد خليفة، نسأل الله جل وعلا أن يرحمه ويرفع درجته في المهدي. والأمر الثاني، جزاكم الله خير وشكر الله سعيكم على هذا الجهود الإريتري. حقيقة في الجعبة أشياء كثيرة، وأنا كان علاقتي مع الشيخ أحمد خليفة أكثر من 25 سنة ممتدة بيني وبينه، لم تكن بيني وبينه لا يعني في شيء من أمر الدنيا، إنما ولله الحمد في أمر الدين والدعوة والخير والإصلاح ما عرفت إلا رجلا مجاهدا طيبا مباركا. حقيقة يعني سمعت الحلقة، سمعت أشياء جديدة ما كنت أعرفها عنه. إن شاء الله هذا الرجل يكون من الأتقياء الأخفياء. نسأل الله جل وعلا العمل الخفي الذي أخفاه في هذه الحياة الدنيا أن يظهره الله عز وجل أجرا ومثوبة يوم القيامة. وجميل في الحقيقة مثل هذه الحلقات التي يعني تذكر بين الناس، يعني خاصة من الذكر الحسن. إبراهيم عليه السلام قال: واجعل لي لسان صدق في الآخرين، يعني ثناء حسن وذكر وجميل وقبول من الأمم التي تأتي من بعدي. يعني هذه دعوة الأنبياء، فيجعل الله عز وجل الأنبياء والعباده الصالحين الثناء الجميل من بعدهم، وهذه من بشرى عاجل المؤمن، وهي داخلة في حديث النبي عليه الصلاة والسلام: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم. صوتك ذهب شيخ بيان. وأنس معك يا شيخ. ما يسمع صوت. ألو. نعم الآن واضح. واصل. نعم. هذه دعوة الأنبياء: واجعل لي لسان صدق في الآخرين، وهي دعوة كذلك الصالحين وأتباعهم. بل إن الله عز وجل لما قال: واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار، هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. يعني يقول الشيخ بن سعدي: يعني جعلنا لهم ذكرى الدار يذكرهم بأحوالهم المتذكر، فمن بعدهم يذكرهم بخير. فنسأل الله جل وعلا. السلام عليكم. في آخر اللحظات تسمعني؟ نعم. الآن ما أدري الآن صوت واضح ولا لا؟ واضح الصوت، بس أنت زرته قبل وفاته تقريبا بأسبوع، حدثنا عن صبره. والله الرجل كان رحمه الله محتسبا، يعني كثير الدعاء، وفي اللحظات الأخيرة كنت أراه يحمد الله عز وجل كثيرا على الحالة له فيها. فنسأل الله جل وعلا أن يتغمده بواسع رحمته، وأن يغفر الله عز وجل له، وأن يجمعنا به وبأحبابه وبالنبيين والصديقين والشهداء في جنات النعيم. الحقيقة الكلمة سريعة لأن وقت الصلاة قد اقترب عندنا، فما لي في هذه يعني ختام كلمتي إلا الدعاء له في ظهر الغيب. ندعو له في حياته وندعو له بعد مماته، وندعو كذلك لكل شخص يعني يظهر مثل هؤلاء الصالحين من مجتمعنا، وكذلك من المجتمعات المسلمة، حتى يقتدي بهم غيرهم. فنسأل الله جل وعلا لنا ولكم القبول والسداد، وأن يرحم الله عز وجل أموات المسلمين، وأن يجعله في الجنان العالية في أنهارها الجارية وقطوفها الدانية. جزاكم الله خيرا، صلى الله وسلم على نبينا محمد. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على محمد. بارك الله فيك. أبو عمار أظن موجود، جريته يعزي ويعطينا أيضا توصيات للدعاة. من؟ أبو عمار. أبو عمار تليفون ده؟ لا، عندكم في الكنترول. أبو عمار داخلكم. أبو عمار إيه. طيب
أعطوه فرصة يعزي ويوجه الدعاة أيضا أن هذا الموت يأتي كل أحد، فالاستعداد له بحسن الخاتمة أمر مطلوب. السلام عليكم أبو عمار، يا أهلا وسهلا. عليكم السلام. حياك الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله يسلمك، تفضل أبو عمار. على الهواء. على الهواء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل أبو عمار، واصل. الشيخ برهان والأخوة المستمعين وأقرباء وأحباب أخونا الفقيد الشيخ أحمد خليفة رحمة الله عليه، وأعزيكم جميعا، أحسن الله عزاءكم، صلى الله يغفر له ويرحمه، تقبلوا في عليين. الأحباب جميعا، الأخ الشيخ أحمد خليفة معروف بأخلاقه الطيبة وخصاله الحميدة. عرفته قديما منذ ما يقارب 30 عاما، وكنت قريبا منه وقريبا مني. وجدته أخا ولا أزكي على الله أحدا، أخا محبا للخير، حبا للدعوة، حبا للأعمال الصالحة. فكان رحمه الله لا يتأخر من أبواب الخير ما استطاع إلى ذلك سبيلا. له سهم من الدعوة، سهم من الأعمال الخيرية، سهم من التفقد، سهم من الجهاد في سبيل الله، رحمه الله ورضي عنه. وهذا حال المؤمن المقبل إلى الله عز وجل، يسعى لكي يتزود بالأعمال التي تنفعه عند الله سبحانه وتعالى. الأخ أحمد وإن طالت المدة فمن صفاته الديمومة على الأعمال الطيبة والحرص عليها، لا يقطع عمل الخير. حقيقة انقطعت ربما قبل فترة انقطعت من السعودية، فمن أخوته وحرصه على إخوانه أتى إلي زائرا متفقدا في السودان، وجلس معي أوقات طويلة. وعندما عدت زائرا إلى المملكة العربية السعودية في عام 2022 الزيارة الأولى، حرص علي على أن أزوره، وزرته في بيته للمودة والأخوة التي بيننا، فوجدت منه نفس الاهتمام ونفس الحرص على عمل الخير ونفس الهمة، وشايل هم العمل وهم الدعوة وهم إخوانه. وزرته أيضا مرة أخرى عندما قدمت هذه السنة في شهر رمضان الماضي، وقد أصيب بوعكة والمرض الذي ابتلاه الله عز وجل به. نسأل الله أن يجعل ما حصل عليه رفعة في ميزان عمله الصالح. رغم أنه مريض فحرص علي على أن آتي، ولقيته في هذه الفترة، فترة مرضه وبقائي في السعودية، 3 مرات، وفي كل مرة مع ما في نفسه من الإعياء يحرص على أن يقابل إخوانه ويقوم بضيافتهم وبنفس البشر والترحاب. الأخ الشيخ أحمد حقيقة نوعية فريدة من الناس ومن الإخوان. ففي حال المرض سبحان الله، رغم ما كان يعاني، لكن البشرة والابتسامة لا تفارقه، والذكر لا يفارقه، والسؤال والاهتمام لا يفارقه. أعلم أنه في مرضه يتابع الأعمال الخيرية من الصدقات وغيرها، ليست التي حوله وعلى من هم قريبون منه، وإنما في البلاد الأخرى، في بلادنا أريتريا وفي السودان، يستقبل ويحث على الخير ليوصل إلى مستحقيه هناك.
الأخ أحمد، حقيقة الشيخ أحمد من النوعيات التي حقيقة تملأ أوقاتها بأعمال الخير والبر والإحسان، أسأل الله سبحانه يتقبل منه. أذكر أن لو أن كان لي زواج لأخي والزواج كما نعلم يحتاج إلى نفرة وإلى تجهيز وإلى خدمات، وأذكر أنه تكفل بالترتيبات يعني من وإلى، يعني شايف كيف، من الإعداد ومن الاستقبال ومن المضيفة ومن التجهيز بالمستلزمات، يعني حقيقة يجعلك تنبهر ويجعل أيضا يعني حقيقة من القرابات يعني يستغربون لما ربما نسب لكن قرابة أخوة، فلما وجدوا هذا المجهود وهذا القيام بالواجب على هذا كان حقيقة مع الإعجاب الأسرة والأهل، فهو كان قريب مننا رحمه الله وتقبل منه. الأخ أحمد لا ينسى الأشياء التي ربما عندما يكون بينك وبينه رغم مرضه يقول في الموضوع الفلاني ماذا حصل لك وماذا عملت به، وهكذا كان حقيقة يهتم بالتفاصيل ويهتم بالأشياء الخاصة والعامة، فرحمه الله ورضي عنه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبله في عليين، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يكافئه بأحسن مما قدم، قد قدم إلى كريم رحيم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرفعه في الدرجات العلى من الجنة، آمين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلي مقامه ويرفع ذكره. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعله من أصحاب اليمين في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحم جميع موتانا موتى المسلمين، أن يبارك في ذريته، يبارك في إخوانه وفي أعماله الخيرة التي كان يقوم بها. آمين. فهي إن شاء الله تعالى يعني كرامة الله له بإذن الله سبحانه وتعالى جزاء وفاقا يجدها عند الله سبحانه وتعالى أوفر ما تكون. آمين. يستبشر ويرجى لمثل أخونا الشيخ أحمد يعني حتى الشهادة، فمن أصيب بالسرطان قد علمت أن بعد العلماء قالوا أنه يدخل في يعني في الشهادة بإذن الله، يرجى له الشهادة كذلك. ومن المبشرات أنه قبل أيام يسيرة هنا أخبرني أحد الأخوة أنه رآه في رؤيا مبشرة حقيقة، أنه رآه مقبل إليه في المسجد، وأنه يقول له الأخ هذا مقيم في تركيا انظر لي إلى بيت يعني بيت كده جميل لأسكنه. فاستبشرت يعني هذه الرؤيا ذكرها لي أحد الأخوة أمس. فالمسجد هو بيت الله سبحانه وتعالى، ويعني المسجد مكان مبارك، وأحب البقاع إلى الله مساجدها، أن يرى الإنسان في أيامه الأخيرة في مثل المسجد. كذلك أن يرى يعني أن البيت الذي ربما إن شاء الله كان يريد أن يشتريه نتفائل أنه له يعني بيت جميل يقبل إليه في جنات الرحمن سبحانه وتعالى. ومن الحرص الذي كان عليه وأختم أنه أيضا في أيامه الأخيرة رضي الله عنه ورحمه كان قد أدى العمرة كما ذكر لي أحد الأخوة المقربين منه، ورغم الإعياء ورغم يعني ما فيه من حالة المرض وضعف البدن إلا أن القلب كان عالي والهمة مرتفعة والعزائم عنده والبشر لا تفارقه. حتى عندما نأتي إلى البيت يعني مع مرضه ومع العذر للمريض، ليس على المريض حرج إلا أنه أيضا يتهادى ويقدم إلى بيت الله ليؤدي الصلاة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرفعه بهذه الأعمال الصالحة وبهذه البشائر وهذه الكرامات التي رؤيت له، والله أعلم وأحكم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وجزاكم الله خيرا. بارك الله فيك أبو عمار، شكرا على هذه الكلمات الطيبة، جعلها في موازين حسناتك. الله يسلمك. في اتصال في اتصال جزيل كون أرجع خلاص. 3:30 حنقفل. طيب جزاكم الله خير. السلام عليكم. طيب منقصل نربات أقاريت معلومة إن شاء الله. شيخ محمد لو تعلق على مسألة من مات بالسرطان اعتبر شوية هيبو لكن بتقرني حبسها بزعبنا طبعا أبزي الشيخ أحمد رب يرحمه له
أتي أماوتا بحمام بسنك حمام سلزخوني حمام كبيد حمامي نيرو حونا جمال سعيد أبو ريان تمالونا بحد جروب كومتاتيلو أو ريدو نيرو كمزي طبعا بجكاتي شهيد المعركة بمعركة بكينات قتل شهيد نبلو كالوتون شهداء له منزلة الشهداء زوزدو له كاباتهم الغريق طليق زموتي الهدم يعني جزا فريسو زموتي المبطون بسنكي بكبدوز حمام زرخبو حجينا الشيخ أحمد كونتات من الحريقي خايو مزاني المبطون مساء تسامع مثلني يا سلام. فنسأل الله جل وعلا أنه زي منزلة الشهادة رب العالمين غير لخون. طبعا كم زأ مسألة سب رب العالمين ما أنت صفوف صوري كوينو أبقى رب العالمين تطوكي بالمئنتان رب خير سلزدليلو سلزخوني أفتمج إرش تعد ميوخون كله سقطت يبزحلو حجير إخا الشيخ أحمد كابد حمم تجيزي نحن نفلطو يمكن شدش تورحي قال له غير خون جن كم مثلني كدميو يوتي حمام حجز كله جيزي إذا حال فريقها نحسبه زي كم مثلنا إن رب العالمين أسفيفو أسريو يقربو دلو رب العالمين سبحانه وتعالى سلازي إذا قد زي أبخلت الرأيان رئة قدامي نقرنا شهادة رب العالمين كهوبو نتمني وندعاء نقبر قال أيدماني أتي حمام زرخبو زخلو رب العالمين نخبلو دليو خن نتمحيس كسريو دليو قوم إلا أنا نتسفو مالتي بخالو وقالون بزعباز قدايك الزارب تدلي زقر مكة حنسا دخونا سب كافت دلخايو بوتا كلقاو كله سواء السوق ديفونا بكال حالفو ويدما بموت اندحر كابزي الدنيا زتفلاليو اتي تاشموتي بزحي سراح حيزوز نبري شعو يخاخت فلطو مسكده هو مسكده السبزي اتو بكل وجن السو حيزوز نبري بكل شاف حيزوز نبري السو مسكده حجي من حزلنا خطبل ازي اخي أحمد ني حزوانيرو ازي اخي أحمد خليفاني نيروا ازي اخي أحمد خليفاني يوزا محاضرانيو حدي انت تخون حجي زغل فح بلكا كوم او بيخا حدث بحزوانيرو كوم او نختركب يعني قليل يكونن حجي لازم كل سرحات زي حجر اخا لغا اندحر 100 نحر كوينو 100 سبعي كدليكا ايمانتي نزي حجي انت اذا زردأك اتي عقن تأشمو سراح يزوز نبرسني مسجودفو وي مسموتي إخا تفلطو حجي نزخ حجر إخا كلتا معال تجيرو له شيخ أحمد كابدو موت قل نقدميت زمات له دحر ورحي خلتا ورحي سلستا ورحي كن منتاي سراح كم يسرحنا مري أحمد خليفة رب رحمه له شعوه بزيادة كفلت إمالتي معلش شيخ محمد تستار سلسلة قال لك هيك قارص أمه مرحبا جمال أبو الريال عندهم سنة صبو ما شاء الله السلام عليكم جمال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبو الريال شيخ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مرحبا يا هلا وسهلا الله يسلمك شيخ جمال كيف أخبارك شيخ جمال بزعبة أحمد خليفة أنت يكتب لنا تخيل بفلاي بابزي نايلو معتي مدب نازل له بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. بداية أعزي نفسي وأعزي الدعاء في طول العمر في بلادي وعرضها وبالذات في الرياض بوفاة أخونا الشيخ أحمد خليفة رحمه الله رحمة واسعة. الحقيقة أيها الأحبة أني تأثرت كثيرا بوفاة
أحمد، وذلك لأنني أعرفه عن قرب وقد احتكيت به في كثير من المواطن، لا سيما في مواسم الحج وفي رمضان في العمرة، وكنت أراه دائما يكون خليفة على اسمه الشيخ أحمد خليفة. عمل فترة طويلة خليفة للشيخ إبراهيم سراج الذي عمل في الدعوة لأكثر من 30 سنة، وكان الشيخ أحمد ظله الذي لا ينفصل عنه، كان كسكرتير كالوزير له تماما رحمه الله الاثنين. قبل سنوات ودعنا الشيخ إبراهيم سراج وودعنا ذلك الكرسي مع الشيخ إبراهيم، لكن الحمد لله بقي الكرسي ببقاء الشيخ أحمد خليفة الشيخ نور حسين. فاليوم نحن نودع أيضا الشيخ أحمد خليفة، ونحن يعني بقلوب منكسرة ودعنا هذا البطل الذي خلفه في الدعوة إلى الله وخلفه في الإحسان إلى الناس. كنا دائما نرى رحمة الله عليه في مواطن الشهامة، إما في تنظيم رحلات العمرة أو تنظيم رحلات الحج، لا يكل ولا يمل ولا يعني تظهر عليه علامات الضيقة أو يعني التجهم، دائما ما يكون مبتسم يقبل عليه الناس فيقبل على الناس رحمة الله عليه. وهكذا دأبه، يعني لا يتصنع الشيء، وإنما يعني هذه طبيعته رحمه الله تعالى. وكنت أتعجب منه كثيرا حينما أراه في مواسم الزواج، الآباء الذين لديهم ضيق في يعني في مصاريف حفلات الزواج عادة ما يستشيرون الشيخ أحمد رحمه الله تعالى. فأذكر مرة أنه أتى إليه صاحب حفلة فقال له: كم لديك من المال؟ كم لديك من المال حتى نساعدك؟ فقال: ما عندي إلا هذا. قال: أبشر، سوف يتم الزواج ولن تشعر بالإحراج ولن يشعر أهل يعني الحاضرون بأي قصور، اترك الأمر بعد الله علينا، هات ما عندك. وذهب بنفسه هو ومعه مجموعة واشتروا الأغنام واشتروا كل، وقاموا كأنهم هم أهل العروس وكأنهم هم أهل الزواج. وهذا الأمر كان يفعله رحمه الله تعالى دون أي تكلف ودون أي طلب ودون يعني تراه كأنه هو المستفيد الأول والأخير. وهذا الحقيقة لا أشهد به أنا وحدي، ولكن يشهد به كل الإخوة في الرياض. هذا مع حرصه الشديد على الجد والاجتهاد في الدعوة إلى الله، فهو أول من يمسك الميكروفون، وهو أول من يساعد الذي يريد أن يتحدث، وأول من يقدم الميكروفون للمشايخ على أدب واحترام وتقدير وشهامة ونبل وكرم. الحقيقة أنا يعني أتعجب أن يغيب اسم الشيخ أحمد خليفة ويعني عن ساحة الإريتريين اليوم. نشاهد كثيرا من يتحدث عن المناضلين الذين لا تعرفهم الأمة الإريترية اليوم، ربما ناضلوا في سنة من السنوات، وربما كانوا مناضلين لا يحملون اسم يعني الإسلام، ولم يكونوا يناضلون من أجل إعلاء كلمة الله، وإنما هكذا يعني تجد الناس يذكرونهم ويعني يكتبون في صفحات الفيسبوك. يعني اليوم نحن علينا واجب عظيم نحن معشر الدعاء أن نعرف الأمة الإريترية بأحد الميزاتها التي فقدتها. نحن ربما لا نعرف الشيخ أحمد، أعذر الكثيرين الذين ربما لم يسكنوا مدينة الرياض لا يعرفون الشيخ أحمد خليفة هذا الداعية البطل الشهم الهمام. لكن علينا نحن، وجزا الله الإخوة في قناة سلام قامت بهذا الدور، تعريف الأمة بدعاتها وبعلمائها وتعريفها بهؤلاء الأمجاد، يعني من أجل أن نحتفي أن نعرف هؤلاء الذين كان أهل الرياض يلجؤون إليهم في مثل هذه المواقف، مواقف الحزن العزاء، وفي مواقف الأفراح، وفي مواسم الحج، وفي مواسم العمرة، وأيضا صباح كل يوم جمعة لما كان الشيخ إبراهيم سراج على قيد الحياة لا يمكن أن يتخلف، لا يمكن أن يكون يعني إلا حاضرا في تلك اللحظات. الحقيقة المصاب كبير والفقد عظيم، وقد زرته ولله الحمد قبل وفاته مرتين وهو على فراش، يعني دعنا نقول على فراش الموت، وكان مبتسم رحمة الله عليه، وكان لديه أمل كبير أن يقوم ويرجع إلى الحياة ليستمر في الدعوة. وهذا والله من حسن ظنه بالله جل وعلا، يقول يعني بإذن الله سأعافى لكي أرجع إلى الدعوة، يعني لعل الله أن يكتب له أيضا ما نواه من عمل بمجرد نيته. وكان يتذكر معي أيام الحج،
ويقول أسأل الله أن لا ينسى يعني ولا يضيع أجرنا في تلك الأيام، فقد أمضينا أيام يعني عظيمة عند الله سبحانه وتعالى ونحن ننظم تلك الجهود يعني. ويتذكر معي المواقف العظيمة في حج 1424 و25 و26 و27 و28 إلى عام 1430 تقريبا كانت الأمور ميسرة، وكان هو قائد حملات الحج وقائد حملات العمرة. فالحقيقة أيها الأحبة أنني حزين جدا على وفاته رحمه الله تعالى، فأعزي نفسي أولا وأعزي المشايخ في الاستديو وأعزي الأمة الإريترية، وأقول واجب على الدعاة أن يكتبوا في صفحاتهم، لا تكفي هذه الحلقة، لا بد أن نكتب عن سيرة الشيخ أحمد خليفة، لأنه شخص غير عادي. ربما هو يعني لم يطرح اسمه ضمن أسماء العلماء ولا الدكاترة ولا الباحثين ولا النقاد ولا المفكرين، لكنه كان الرجل يعني اختصر كل ما ينبغي أن يفعله قائد المعركة، الدكتور في الجامعة، وكل الأعمال هو اختصرها يعني. وهذا من توفيق الله له. كثير من الناس يؤتيه الله جل وعلا العلم والفصاحة والبيان والخطابة وما إلى ذلك، لكن انظر في الميدان من الذي يعمل. قال الله جل وعلا وقل اعملوا فسيرى الله عملكم. كثير من الناس لديه الخطب الرنانة والكتابات والفصاحة، ودائما ما يحرص على وضع كلمة دال قبل اسم التعريف في المشاهد في المحافل. هؤلاء كلهم ليس لديهم من الحظ إلا ما فعلوا وما قدموا وما عملوا، لأن الله جل وعلا قال فسيرى الله عملكم. دعوا الكلام، دعوا كنتم خير أمة أخرجت للناس إيش؟ تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. هذا هو العمل الذي رأينا الشيخ أحمد خليفة لا يمدح نفسه، لا يقدم نفسه على أنه داعية ولا على أنه فاعل خير ولا يعني فيه صفات الداعية الذي يختفي عن الظهور ويعمل في الميدان ويخطط ولا يعني يبرز نفسه رحمه الله. لما كان الشيخ إبراهيم سراج كان الناس يظنون أن الشيخ إبراهيم سراج هو بطل الفيلم وحده، لا، كان هذا الرجل خلفه. الشيخ إبراهيم سراج رحمه الله تعالى من الذي كان يسجل له ويقدم له ويخطط له ويمهد له ويعرف به؟ والشيخ أحمد خليفة رحمه الله تعالى. هذا بحسب معلوماتي، والله أعلم بالجنود الآخرين، لكن رحمة الله على الشيخ أحمد خليفة نحن نتحدث عنه اليوم لأننا فقدنا بطلا وشابا شهما ورجلا عرفته الساحة الإريترية في مدينة الرياض بشكل محدد، والإخوة في أوروبا في ألمانيا وفي السويد وفي هولندا وفي أيضا بريطانيا يعرفونه من خلال دروسه التي كانت عبر البالتوك لما كان البالتوك، ثم عبر الزوم في حلقات التحفيظ. وكنا كلما جالسناه وقلنا له الدعوة ضيق عليها هنا أو ضيق عليها هناك، دائما ما يكون متفائلا ويقول أبشروا لن نترك الدعوة ولن يترك الله هذا الدين، وهناك أخوات تبينا وأخوات التزمنا وأخوات حفظنا القرآن. ويعني كانت دائما سماته البشائر على لسانه وعلى محياه. فالشيخ أحمد خليفة الحقيقة أنني أطالب الإخوة الذين يكتبون في الفيسبوك ويكتبون في تويتر ويكتبون أو يرتبون أو مثلا لديهم في وسائل التواصل الاجتماعي ما يمكن أن يقولوه، أن يكتبوا عن الشيخ أحمد خليفة، لا يبخلوا في هذه الأيام ليعرفوا، لأن هذه يعني مصلحة. ثم يا ليت أن تجمع دروسه في رابط وتخصص له صفحة في الفيسبوك كما خصص للشيخ إبراهيم سراج. يعني لا نترك الرجل الآن رهين عمله، دعونا أن نستثمر هذه العاطفة في إظهار عمله الذي عمله من بعد وفاته، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، وذكر منها أو علم ينتفع به. وقد ترك الشيخ أحمد علاوة على ما ذكرت من أعمال في الحج والعمرة ومساعدة الناس في الزواج والأفراح والأحزان، ترك علما ينتفع به، كلمات ومحاضرات ودروس. اذهبوا إلى قناة إفريقيا واذهبوا إلى قناة سلام، ستجدون الكثير من كلماته رحمه الله تعالى التي كان يعد لها ويحاضر لها ويحضر لها. هذا علاوة على أعماله غاياته رحمة الله عليه رحمة واسعة. فالمقصود أيها الأحبة إننا اليوم يعني لم يقدرنا شخص عادي، خسرت الأمة شابا ورجلا شهما كريما في أخلاقه وأدائه، رحمة الله عليه رحمة واسعة. وأشكر قناة سلام على إلقاء الضوء على حياته، وتكن هكذا حينما يموت
منا عالم وطالب علم أو رجل بذل يعني جهده لخدمة رجال الإريترية ولخدمة الإسلام والمسلمين، يجب أن نخصص له مساحة نتحدث، لأن الناس اليوم يتحدثون عن يعني التافهين والتافهات، وكل إنسان أصبح له ركن يعني من هذا الفضاء، إلا قليل من أهل الخير ومن أهل التقوى ومن أهل الإيمان. لذلك أيها الأحبة جزاكم الله خير في الاستديو، وجزاكم الله خير أيها المتابعون. نأمل من الله جل وعلا يعني أن يخلف على أهله بخير، وأن يجعل مقامه في أعلى عليين، وهذا درب لا بد أن نسيره. اليوم أحمد خليفة، غدا جمال، وبعد غد فلان، وهكذا سيسير هذا القطار. المهم أن يسير هذا القطار بنا ونحن في الطريق، في طريق الدعوة، في طريق طلب العلم، في سبيل الله جل وعلا. لا يأتي الموت الإنسان خارج الطريق، هذه هي المشكلة، وإلا الموت قادم، واليوم هو ثم نحن من بعده. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا به في أعلى عليين، وأن يجعله الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حجون مسانا أحمد سعيد. هلو أحمد سعيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك الله يا شيخ. الحمد لله رب العالمين. يا مرحبا يا مرحبا بالشيخ والشيخ محمد وأخي آدم سون. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد. يقول الله سبحانه وتعالى: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. والرسول عليه الصلاة والسلام يقول: أكثروا ذكر هذه اللذات. بالحقيقة حزننا كثير عن وفاة الشيخ أحمد خليفة، وبالحقيقة أنا ما أعرف هو فلطني، لكن إذا كل تجاربكم حواتي مش سمعكم بطعم حزينة، ومجمريان سدرا بيتون لدكون نسوي نخلهم لتعزيانا يهبهم كمون نخلو علماء مرحتيناي رابطة العالم علماء إريتريا عزم الله أجركم بلهم، كمون نخلهم مسلمين إريتريا عزم الله أجرنا في فقيد الغالي عالم الشيخ أحمد خليفة. نخلو أحزنوا، وهذه تعزية مني لهم، ورب العالمين يتغمد برحمته. اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه، وأكرم نزوله واسع مدخله، واغسله بالماء والثلج والبرد، ونقيه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ابدله دارا خير من داره، وأهلا خير من أهله، وزوجا خير من زوجه، اللهم أدخل في الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تحرمنا أجره واغفر لنا وله. اللهم اغفر لجميع أموات المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاك الله خير. جزاك الله خير أحمد حوي، بارك الله فيك. الله يسلمك، جزاك الله خير. ياك خلاص. شيخ محمد منات كان عطوا نعطوا خلاص تجيزي كوات وتودي جن زقال كبلو صنحي حونا أبو ريان بطعمي زدنا قاليو وحكي كلنا بتأشمد لنا بسوشيال ميديا دلنا قداينا يا شيخ أحمد كزوتر له أتي خيرات زجورو كبلا له الرأي له حجي بين يدي أرحم الراحمين يدله حجي كله نوع أجر خون زكال خجبر قالوا إلنا بزغ تعاسنا يحيش مثلني. بارك الله فيكم. نسأل الله أن يغفر له ويرحمه ويسكنه فسيح جناته. الحمد لله على كل حال. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. فعلا بصح تعشموا يصحفوا له على فيسبوك وناب يوتيوب وناب كله عزا يقربوا له مالتهم كلهم. سلازي بيتسابوا صبر حبكم نبلهم من عخار رب يرحمه كم أول زخونة عين هذه تعزية رابطة علماء إريتريا أو شاشالو أو لذمه علق تزارب ناي أو ناي علماء رابطة دمان لكم كم استريوز لهم عزا زحفوي
መግለጽ ናይ ሓዘን ማለት እዩ ስለዚ ኢንሻአላህ ዝኾነ ብዛዕባ ሸኽ መሐመድ ሐሰን ንሱን ጽሒፈሎ ሸኽ መሐመድ ሐሰን ንኹላትኩም ምናልባት ንሕና ሕጂ ኣብ ናይ ቴሌቪዥን ሰላም ሸኽስያት ኤርትራ ዝብል ስለ ዘለና ነዚ ታሪክ እዚ ንመጽሓፍ ማለት እዩ ናይ ሸኽ ኣሕመድ ኸሊፋ ኩሉ ሓበሬታታት ክንእክቦ ስለ እንደሊ ኣብ ተፈላለየ ቦታ ዘለኹም ነዚ ብፍላይ ድማ ንሕና ዲ ንፈልጦ ወይ ካልእ ሰብ ዘይፈልጦ ምሳኹም ትፈልጥዎ ነገር ክህልው ስለ ዝኽእል ተሓበሬታታት ናበና ስሉዱልና ንሕና እውን ብዝከኣለና መጠን ብተኣሽሞ ከነቕርቦ ኢና ሚድያ ማለት እዩ ኢንሻአላህ በዚ ነቲ ሕብረተሰብ ከፍልጦ ደሊ ማለት እዩ ከምኡውን ክቡራት መሻይኽ ብጣዕሚ እንዳመዝገና ናይ ሎም ዓቲ ብዝመፅኢኹም ዓዛ ብሓውና ሞት ኣሕመድ ኸሊፋ ነምዝግነኩም ንስኻትኩም ከምኡውን ንኩሉ ኤርትራዊ ብጣዕሚ ዱዓ ክገብረሉ እቲ ናቱ ዝገበሮ እውን በቲ ኩሉ ክንሰምዖ ፀናሕና ኩሉ ሰብዚ ክገብር ከም ዘሎ ክሰርሕ ከም ዘለዎ ነታ ትምፅ ዘላ ድማ ነዘኻኽሮም ማለት እዩ ባረከላ ፊኩም ጀዛኩም ላ ኸይረን ዝመፅእ ዘሎ መደብና ክሳብ ንራኸብ ብኻልእ ትሕሶ ደሓን ኩኑ አሰላሙ ዓለይኩም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱ إريتريا يا جارة البحر ويا منارة الجنوب إريتريا يا درة البحر ويا منارة الجنوب